السلام عليكم واهلا بيكم في حلقه جديده على قناه مارفل تيم. معاكم حمدي عماد، والنهارده معانا شرح كوميك تاسك ماستر 2010. ومن غير كلام كتير يلا بينا نبدا. بتبدا القصه لما بيكتشف توني ماسترز انه عنده موهبه، وهو انه يقدر يقلد حركه اي حد من اول مره، زي انه قدر ينط في الميه من ارتفاع عالي لما شاف سباح ماهر بيعمل كده وهو حتى ما كانش لسه اتعلم العوم، وبيقدر كمان يرمي الكوره في الباسكت بايد واحده لما بيشوف لاعب باسكت بول محترف بيعمل الحركه دي. وكل الكلام ده لما كان عنده 8 سنين بس. ولما كبر انضم لشيلد وكان من احسن العملاء فيها، وكان معاه المساعدة بتاعته ومراته اللي اسمها مرسيدس مارسيد. خليني بقى بعد المقدمة دي ابدأ الكوميك من وجهة نظر واحد نسي كل حاجة حصلت في حياته. بيبدأ الكوميك بتوني ماسترز قاعد في مطعم اسمه امبروزيا دينر، وبيحصل حوار بينه وبين النادلة في المطعم اللي اسمها مرسيدس مارسيد اللي هي مراته، بس للأسف هو مش فاكر هي مين، هنعرف التفاصيل قدام. المهم في الحوار اللي بيدور بينهم بيعرفها انه عنده مشكلة في الذاكرة، ويعرفها ان في معظم الاوقات الذاكرة العضلية هي اللي بتتحكم فيه، والذاكرة العضلية كمان هي اللي جابته المكان ده. بس بنلاحظ ان الحوار اللي بيحصل بينهم ده مبقاش برايفت، لاننا بنشوف اعضاء من منظمة ايم الاجرامية بيتجسسوا عليهم، ومعاهم معلومات من شخص اسمه ذا اورج انهم يهجموا على تاسك ماستر في ميعاد محدد. وكمان بنشوف افراد من هايدرا بيستعدوا انهم يقتلوا تاسك ماستر، لكن بيتدخل واحد منهم كان قاعد جوه المطعم وبيقابل تاسك ماستر وبيديله شنطه بيبقى فيها الزي بتاع تاسك ماستر، علشان كان نسيه في القاعده بتاعت هايدرا لما كان بيدربهم على الجزيره بتاعتهم في اليابان. المهم ان اداله شنطه علشان يلبس الزي، ولما يموت يبقى حاطط وشه الحقيقي. بس بيعرف تاسك ماستر ان ذا اورك حاطط جايزه $1,000,000 للي يجيب له تاسك ماستر حي او ميت، وبيقول لتاسك ماستر ان الكل بيدور عليه. بنشوف ان في 7 منظمات غير ايم وهايدرا بيجهزوا انهم يقتحموا المطعم، وبيحصل الهجوم على المطعم والكل بيهاجم بعضه، واللي ادى وقت لتاسك ماستر انه يلبس الزي ويجهز نفسه. وبنشوف المعلم وهو بيمتحن تلاميذه، لان كل المنظمات دي تم تدريبها على ايد تاسك ماستر، بس طبعا بيقدر يخلص على كل الموجودين في المكان. وفي وسط القتال اللي بيحصل بنشوفه وهو بيستخدم حركات من ابطال خارقين زي هوكاي وسبايدر مان. المهم بعد ما بيخلص عليهم بياخد تليفون واحد من بتوع ايم عشان يعرف تفاصيل اكتر عن اللي بيحصل. بعد كده بنروح لبيت مرسيدس اللي بتلاقي جوه بيتها ناس من جماعة ذا انكوزيشنز، لانهم شافوها وهي بتتكلم مع تاسك ماستر جوه المطعم وافتكروا انها بتشتغل معاه. لكن بيتدخل تاسك ماستر وبيقتل ال3 اشخاص، وبيعرف مرسيدس ان كل دول بيهجموا عليه بسبب ان في معلومات بتقول انه متعاون مع ستيف روجرز في السر، وفي جايزة $1,000,000 للي يجيبه حي او ميت. لا، وبيقول لها ان هي كمان بقت مطلوبة معاه في الجايزة، والمفروض دلوقتي عشان يعرف مين هو ذا اورج لازم يروح يدور على اصله ويعرف هو مين عشان يوصل للحظة اللي اشتغل فيها مع ذا اورج ويفتكر هو مين. وفي اخر العدد بناخد لمحة عن الشخصيات اللي كانوا تلاميذ عند تاسك ماستر، وبكده يكون العدد الاول خلص. بيبدأ العدد التاني مع تاسك ماستر ومرسيدس وهم في طيارة خاصة خطفها تاسك ماستر بالناس اللي عليها بالطاقم بتاعها، وبيحكي لمرسيدس ان ازاي الذاكرة العضلية هي اللي ممشية حياته، وفي نفس الوقت دي بتبقى ذاكرة فاكرها اتكلم فيها مع ذا اورج. المهم انه في مرة كان ماشي في الشارع مش عارف يروح فين ولا يجي منين، وشاف كابين التليفون وراح، وتلقائيا لقى صوابعه بتضغط على ارقام وبتطلب رقم هو ما يعرفش ده تبع مين، ويرد عليه حد من اتباع ذا اورج اسمه ذا هاب، وبيقول له انه يرتب له لمهمته الجاية، وانهم حاجزين له اوضة وفيها المعدات بتاعته، والمفروض ان المهمة انه هيروح يدرب منظمة اجرامية كالمعتاد. المهم بقى بنرجع تاني للوقت الحاضر، ووصلوا غرب المكسيك وبيقابلوا واحد اسمه دون اوف ذا ديد، وده بيبقى واحد تاسك ماستر يعرفه وذا دون بيعتبره صاحبه، وبيحصل شويه حوارات بينهم مش مهمه. وبعد كده تاسك ماستر بيدخل معبد اسمه لوس ناركوكوريدوس، ومن النقطه دي تاسك ماستر افتكر ان اول مهمه ليه مع ذا اورج كانت انه يدرب الحرس والناس اللي بيشغلين مع ذا دون، واستلهم القناع بتاعه من الشخصيه اللي بيعبدوها في المعبد ده. لكن بيسمع ان حد بينده عليه، بيروح يلاقي ان ذا دوم مكتف مرسيدس وعايز يسلمها للأورج عشان هي كمان عليها جايزة للي يسلمها، وهو مش هيقدر يسلم تاسك ماستر عشان هما اصحاب. قام تاسك ماستر عمل معاه اتفاق انه يعمل له خدمة مقابل انه يسيب مرسيدس. قام الدون رد عليه وقال له انه قتل عازف الجيتار بتاع الفرقة بتاعته وهو محتاج حد مكانه عشان عندهم حفل النهارده. تاسك ماستر وافق وقال له اديني 20 دقيقة وفيديو يوتيوب واحد بس، وعملوا الحفلة فعلا. في الوقت ده مرسيدس بتقدر تتخلص من الحرس اللي عليها، وبتاخد اتوبيس وتقتحم الحفلة عشان تهرب هي وتاسك ماستر. بعد كده بتحصل مطاردة وتاسك ماستر بيحارب الدون وبيتغلب عليه، والدون بيقول له انه زمان كان عميل سابق لشيلد زي تاسك ماستر، هو كمان كان عميل سابق لشيلد. وتاسك ماستر بيبقى عايز يعرف اكتر لكن مش بيعرف لان الاتوبيس بيميل وبيقع من عليه الدون.
بعد فترة كده بيحصل حوار بين تاسك ماستر ومرسيدس بيدل انه مرتاح لها وبيثق فيها وبيسبقها عشان يتخلص من 2 من حراس. وفي اللحظة دي بنشوف ان مرسيدس بتكلم حد وتقوله على طريقهم والمكان اللي هيروحوه، وبيطلع الشخص ده هو نيك فيوري وبيقول لها خليكي معايا ايجنت مرسيدس. وبكده يكون خلص العدد التاني. بيبدأ العدد الثالث خلال رحلة تاسك ماستر ومرسيدس ووصولهم لقرية كل اللي فيها لابسين لبس الجيش النازي وعمالين يضربوا في بعض، بس بيلاقوا طريق مختصر يمشوا منه على وجهتهم. في الجهة التانية بنرجع للمطعم اللي كنا فيه في العدد الأول وبنشوف البوليس بيعمل تحقيقاته، وكمان بيوصل كابتن أمريكا عشان يشوف ايه اللي بيحصل، وبيقابل نيك فيوري كمان هناك وبيحكي له الأخير على القصة من البداية، وهي ان كان في عالم نازي شغال على مصل سوبر سولجر زي اللي اتحقن بيه كابتن امريكا في الماضي، وكرد من نيك فيوري بعت له فريق من احسن الناس عنده وكان من ضمنهم توني ماسترز ومرسيدس مارسيت. وفي الوقت الحاضر كان تاسك ماستر وصل القلعة اللي حصلت فيها الأحداث اللي بيحكيها نيك فيوري وبدأ يفتكر الأحداث وبيحكي لمرسيدس هو كمان. المهم إن توني ماسترز قابل العالم قبل ما يموت واداله مصله وشرح له إنه مش بس هيزود القدرة الجسدية، لا ده كمان هيزود القدرة العقلية اللي هياخده. وهنا توني ماسترز حقن نفسه بالمصل وبيقول إنه كان عايز يبقى الأفضل علشان كده حقن نفسه بالمصل ودمر حياته كلها. ومرسيدس بتقوله إنك مش محتاج تفتكر لأن ذا أورج عارف. وهنا تاسك ماستر بيفتكر الحوار اللي حصل في التليفون بينه وبين ذا هاب اللي شغال مع ذا اورج، وكان بيقول له نفس الجمله اللي قالتها مرسيدس، وبيقدر يفتكر ويميز صوت مرسيدس ويربطه بصوت ذا هاب، وعلى طول بيضرب مرسيدس بالنار لما يعرف انها هي ذا هاب. وهي بترد عليه وتقول له ان انت حتى مش فاكرني انا ابقى مين. بيرد عليها ويقول لها انت مين يا مرسيدس مارسيد. في نفس الوقت بيبقى كاب بيبدا يدرك الموضوع وان طول الوقت ده تاسك ماستر كان عميل مزدوج، وبيسال نيك فيوري مين اللي بيتحكم فيه او بيديله الاوامر. في نفس اللحظه مرسيدس بترد على تاسك ماستر وبتقول له انا زوجتك. وبكده بيكون خلص العدد الثالث. بيبدا العدد الرابع بتجمع الافنجرز في الكوين جيت ورايحين يقبضوا على تاسك ماستر ومرسيدس لانهم كانوا بيساعدوا المنظمات الاجراميه بالتدريبات اللي كان بيقدمها ليهم تاسك ماستر. بعد كده بنروح لمرسيدس وهي بتقود تاسك ماستر للقاعدة السرية الخاصة بشيلد القريبة من القلعة اللي كانوا فيها، وهم في الطريق بتحاول تقنعه انها بتقول الحقيقة انها مراته وكده، وبتعرفوا ان مش هي اللي حاطت الجايزة على اللي يجيبه حي او ميت. وبيدخلوا المكان السري، لكن على طول بنلاقي ان كل المنظمات الاجرامية بقيادة ذا ريد شيرت بيهجموا عليهم في القاعدة السرية لان اللبس بتاع تاسك ماستر فيه دبوس متركب فيه جهاز تتبع. ونغوص في مشاهد اكشن رهيبة مع استخدام تاسك ماستر لحركات من شخصيات مختلفة زي دير ديفل وبلاك نايت. واخيرا بترجع له ذاكرة مراته ومرسيدس لما بيبدأ يحارب جنبها لان الذاكرة العضلية رجعت له كل الذكريات. لكن بيقطع الحوار ده ريتشارد وبنعرف منه انه اخذ امثال من منظمة ايم خلته قوي جسديا وقوي عقليا في علم الفراسة، عشان كده بيقدر يتوقع ويعرف تاسك ماستر هيحاول يضربه ازاي واستخدام حركات مين. وكمان متعلم تقنية قتال من كائن فضائي صعب جدا توقعها وصعب على تاسك ماستر انه يقلدها. والحل الوحيد عشان تاسك ماستر يغلب ريتشارد انه يحاول ينسخ طريقة القتال بتاعته، لكن في نفس الوقت هينسى كل حاجة عملها مؤخرا. وفعلا بيقدر ينسخ الطريقة بتاعت ريتشارد وبيهاجمه بطريقة بتؤدي الى موت ريتشارد. ولسه مرسيدس هتتكلم معاه وافتكرته قدر يقلده من غير ما ينسى اللي حصل، لكن هو سابها وطلع يجري ومش بيرد عليها. في اللحظة دي بنشوف الافنجرز وصلوا لكن بيلاقوا المكان فاضي، وبيلاقوا تسجيل سايباه مرسيدس لستيف عشان تعرفوا على القصة من ناحيتها وان هم مش اشرار. وكل اللي بيخلي تاسك ماستر يعمل اعمال شريرة انه حاسس بذنب عمله زمان بس هو مش فاكره. وتوضح ان الذنب ده هو انه حقن نفسه بالمصل، وتقول كمان ان هي بتحاول على قد ما تقدر ما تخليهوش يعمل اعمال شريره وانه هيفضل على طول في دايره انه مش فاكر هو مين. بعد كده بنشوف تاسك ماستر رايح يتكلم في التليفون وايده بتكتب الرقم لوحدها، بيكلم حد في التليفون اسمه ذا هاب. وبكده اعزائي المشاهدين نكون خلصنا كوميك تاسك ماستر 2010 وعرفنا قصه تاسك ماستر من الكوميكس، واظن كده مستعدين لظهوره في فيلم بلاك ويدو اللي خلاص هيكون نزل خلال يوم او 2 او يكون نزل بالفعل من ميعاد نشر الفيديو. المهم استنونا في مراجعة فيلم بلاك ويدو وهنكشف التفاصيل وكل الريفرنسز والاستر ايجز فيه. وبس كده، اشوفكم الحلقة الجاية، سلام.